بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم بإذن الله تعالى راح يكون لنا درس إعادة لمادة الكيمياء، الصف الأول أو الفصل الدراسي الأول، الصف الثاني ثانوي نظام عام. عنوان الدرس تكوين الروابط الأيونية. مقدم هذه المادة أخوكم ثامر الأحمري وإعداد الأستاذ القدير محمد المقرن. على بركة الله نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. من أهدافي في الدرس اليوم أن يكون الطالب والطالبة قادرين على أن يعرفوا الرابطة الكيميائية، وأن يصف الطالب والطالبة الرابطة الأيونية وبناء المركبات الأيونية وقوة الرابطة الأيونية. الرابطة الأيونية كتعريف هي قوة كهروستاتيكية، يعني قوة شحن تمسك الجزيئين مادة الشحنات المختلفة في المركبات الأيونية. الشحنات المختلفة المقصود بها الشحن الموجبة والشحن ايش؟ الشحن ايش يا اخوان؟ ممتاز يا روان. السالب والموجب. كمثال عندي بلورة لكلوريد الصوديوم. بلورة لكلوريد الصوديوم نجد فيها ايون الصوديوم محاط بأيونات كلور، ايون الكلور محاط بأيونات الصوديوم. ممتاز ريهام. ماذا تسمى المركبات التي تحتوي على رابطة أيونية؟ هل تسمى بمركبات تساهمية؟ مركبات تحتوي على رابطة أيونية ماذا نسميها؟ مركبات أيونية. ممتاز، أحسنتم. ما هي المركبات الأيونية الثنائية؟ المركبات الأيونية الثنائية هي مركبات تحتوي على ذرات شحنتها موجبة وسالبة. الشحن الموجبة تسمى كاتيون، والشحن السالبة تسمى أنيونات. ما هي المركبات الأيونية الثنائية؟ نعم، أنيون، أحسنت. هي مركبات أيونية تتكون من عنصرين مختلفين تحتوي على هذه المركبات الأيون فلزي موجب وأيون لا فلزي سالب. إذا مهم جدا أن نعلم أن المركبات الأيونية هي نتاج عن اتحاد أيون فلزي وأيون آخر ايش؟ أيون آخر ماذا؟ لا فلزي. أحسنت. إذا هذه طريقة تكون المركبات الأيونية. المركبات الأيونية. طيب، سبق الحديث عن المركبات اللي تتكون من لا فلز. شو اسمها المركبات هذه؟ ريهام، روان، أحسنتي روان، تساهمية. ممتاز. طيب، المركبات أو المواد اللي تتكون من فلز. ما هي المواد التي هي نتاج الاتحاد خليط من الفلزات؟ شو نسميها؟ لا يا ريهام، مو ثنائية. مرة ثانية، احنا قلنا فلز مع لا فلز يعطيني مركب أيوني، لا فلز مع لا فلز يعطيني مركب تساهمي. ما هي المركبات اللي هي عبارة عن خليط من الفلزات؟ يعني فلز مع فلز مع فلز. لا، ما نقدر جزئيا نقول السبائك. السبائك هي خليط من فلزات مختلفة. ارجعوا لدرس تكوين السبائك. المركبات الأيونية متعادلة كهربائيا. المركبات الأيونية متعادلة كهربائيا. ليش نقول ان المركبات الأيونية متعادلة كهربائيا؟ ايه المشكلة يا روان؟ ممتاز، احسنت يا روان، موجب سالب. اذا نقدر نقول ان عدد الشحن الموجبة، لان عدد الشحن الموجبة يساوي عدد الشحن السالبة. طيب، كيف تتكون المركبات الأيونية؟ تكون الرابطة الأيونية المركبات الأيونية على النحو التالي: تفقد إحدى الذرتين إلكترون أو أكثر لتحول أيون موجب، تكتسب الذرة الأخرى إلكترون أو أكثر لتحول أيون سالب. التي تكون أيون موجب نسميها كاتيون، والتي تكون أيون سالب نسميها أنيون. يحدث تجاذب بين الأيون الموجب والأيون السالب يؤدي إلى ترابط الجسيمات وتكوين الرابطة الأيونية، والمركب الناتج يسمى مركب أيوني. راح يتضح الكلام هذا من أول مثال. كلوريد الصوديوم، كيف تتكون الرابطة الأيونية من مركب كلوريد الصوديوم؟ من توزيع الإلكترون للصوديوم نجد أنه فقد إلكترون. الذرة الثانية الكلور اكتسبت إلكترون. واضح؟ طبعا هذا التفاعل منتج الحرارة
يعني التفاعل طارد الحرارة، لأن التفاعل من التفاعلات الطاردة للحرارة فأطلق تفاعل حرارة. لو جينا نرسمها رسم تفصيلي نقول التالي: هذا الصوديوم فقد إلكترون والكلور اكتسب إلكترون، فتكون عندي Na موجب Cl سالب. إذا Na موجب، عفوا براضي نكتب مع الموجب ده. إذا Na موجب Cl سالب. اللي حصل ان الصوديوم فقد إلكترون، الذرة الثانية ذرة الكلور اكتسبت إلكترون. لو جينا نرسمها بالتمثيل النقطي راح نقول التالي: الصوديوم من التوزيع الإلكتروني للصوديوم راح نجد أنه يفقد أو يحيط نفسه بنقطة واحدة. زائد الكلور يقع في المجموعة 17 ويحيط نفسه في التمثيل النقطي ب6 نقاط أو 7، لا في الحقيقة 7. لما يحصل تكوين الملح إيش اللي ينتج؟ هذا الإلكترون الموجود في الصوديوم ينتقل للكلور ويصبح الصوديوم بالشكل هذا، ساهم الصوديوم والكلور بالشكل هذا. هذه إلكترونات الكلور ال7 الأولى بالإضافة إلى الإلكترون اللي جاها من الصوديوم. إذا حصل انتقال لهذا الإلكترون إلى الكلور. ممتاز، فقط واكتساب كلي. أحسنت يا روان، ليس كمثل مركبات تساهمية، أو عفوا ليس كمثل القطبية والغير قطبية لفقد جزئي. كيف تتكون الرابط الأيوني في مركب فلوريد الكالسيوم؟ الكالسيوم من التوزيع الإلكتروني راح نجد أنه يفقد إلكترونين، بالتالي يعطي شحنتين موجبة. زائدا الفلور من التوزيع الإلكتروني راح نجد أنه يكتسب إلكترون واحد. بس كم عندي ذرة فلور؟ 2. إذا 2. الناتج راح يكون على النحو التالي. قبل ما أقول الناتج راح ننبه أن هذه الإلكترونين حقت الكالسيوم تنتقل بالكامل إلى ذرتين الفلور، فيصبح عندي CaF2. اللي حصل أن هذا الكالسيوم فقد إلكترونين، والكالسيوم ارتبط بذرتين فلور بالشكل هذا، كل واحدة من هذه الفلور أخذت إلكترون، فأصبح واحد فلور سالب والثاني سالب. إذا المحصلة كونت لي مركب فلوريد الكالسيوم. وهذا اللي حصل هنا. لاحظوا معي توزيع إلكتروني، نجد أن الكالسيوم فقد إلكترونين فيعطى شحنتين موجبة هنا. الفلور اللي حصل له أنه يكتسب دائما إلكترون واحد. السؤال هنا: ليش يكتسب إلكترون واحد؟ وليش الكالسيوم يفقد؟ لاحظوا معي عناصر المجموعة الأولى والثانية و13 هذه جميعها تكتسب ولا تفقد؟ هذه هام الحقيقة كلها تفقد. فنجد أن المجموعة الأولى تفقد إلكترون، المجموعة الثانية دائما تفقد إلكترونين، المجموعة 13 تفقد 3 إلكترونات. من أمثلتها الألمنيوم طبعا. لاحظوا معي مرة أخرى عناصر المجموعة 13 تفقد 3 إلكترونات. من أشهر أمثلة عناصر المجموعة الأولى الصوديوم والبوتاسيوم. من أشهر أمثلة عناصر المجموعة الثانية الكالسيوم والمغنيسيوم.
من أشهر أمثلة عناصر مجموعة 13 الألمني. ممتاز يا روان، أحسنتي. كيف تتكون الرابطة الأيونية في مركب أكسيد المغنيسيوم؟ المغنيسيوم 12. من يوزع لي توزيع إلكترون المغنيسيوم 12 والأكسجين 8؟ ها روان تفضلي. تفضلي يا روان. ممتاز. أحسنت يا روان، بارك الله فيك. بس ممكن إنك تشيلين الفواصل هذه أفضل، حتى ما تشوش عليك وتشوش على زملائك. أفضل إنها تشيل الفواصل هذه وتكتب على طبيعتها، بس تترك مسافات معقولة، تترك مسافات معقولة. طيب تتوقعين هذا العنصر المغنيسيوم هل يكتسب أم يفقد؟ طيب حطي لي الفقد كم؟ ما زال القلم معك روان. أحسنتي. الشحنة انت حطيتي 2 كذا، ما ندري هل هي موجب ولا سالب. حط لي الشحنة هنا يا روان. ممتاز ممتاز. إذن المغنيسيوم Mg زائد O. روان حطت المغنيسيوم ياخذ شحنتين موجبة. الآن شكرا روان. اختري هام تحلين توزيع الكتروني للأكسجين. طيب تفضلي اسحبي القلم، اضغطي كليك على القلم وحلي لي توزيع الكتروني للأكسجين. اختري هام. القلم الثاني يكون على يدك اليسار، على الشريط اللي على يدك اليسار. ها صح، توني انتبه داخل من جوالي. ها في بعض الجوالات أنا يقولون إنها تستطيع. حاولي يا ريهام. طيب ايباد ما يقبل عن طريق برنامج ويز اي كيو، عن طريق برنامج ويز اي كيو. طيب ممتاز. تقدرين تستخدمين البرنامج في كتابة التوزيع الإلكتروني قلم؟ حاولتي؟ أنا ما جربت والله عن طريق الايباد. أنا دخلت في البرنامج ويز اي كيو عن طريق الايباد بس ما جربت إني أستخدمه. أنا راح أحله. مغنيسيوم 1s2 2s2 2b4. مجموع الإلكترونات المستوى الأخير 6 من أصل 8. إذا حتى يصل أبغى أوصل الاستقرار الكامل له 8 من 8، فأجد أنه يحتاج حتى يصل إلى 8 لكم إلكترون لازم يكسب إلكترونين. ممتاز، وهذا اللي يحصل فعلا. فنجد أن الأكسجين شحنتين سالبة. هذا المركب أصبح متعادل في الشحن، 2 موجب. ممتاز ريهام. 2 موجب يقابلها 2 سالب. إذن هذا التكوين بشكل مختصر الرابطة الأيونية في مركب أكسيد المغنيسيوم. لاحظوا توزيع الإلكتروني 3s2. وجدنا أن فعلا المغنيسيوم Mg فقد الإلكترونين هذه، إذا شحنتين موجبة، والأكسجين 2 أصبح عندي 6 من 8، إذا يحتاج لأن يكتسب فيصبح الأكسجين 2 سالب. وهذا اللي حصل هنا، والأكسجين هنا بالتالي تكون عندي أكسيد المغنيسيوم. من يجاوب؟ صلاحية القلم موجودة عندك يا أختي ريهام. لما أعطيك صلاحية القلم أقول لك الآن استخدم القلم، أعطيتك صلاحية القلم وضوءت اللمبة عندك كويس، أنت استخدمت القلم الآن. طيب جاوبي الآن. الرابطة الأيونية هل تتكون فلز لا فلز؟ فلز فلز لا فلز لا فلز لا فلز شبه فلز؟ اختار الإجابة الصحيحة.
أحسنتي. فعلا الرابط الايونية هي نتاج عن اتحاد فلز لا فلز. ممتاز ريهام. المركبات الايونية عدد الكاتيونات في المركبات الايونية اللي هو شحن وعدد الانيونات. روان، اخت روان، الكاتيونات ايش معناها؟ قبل ما تجاوبين، كاتيونات ايش معناها؟ اكتبي لي معناها فوق. والانيونات لحظة يا روان، اكتبي لي اياها على الشات الان. جاوب تفضلي الان. اكتبي لي معنى الانيونات فوق. اهلا وسهلا احمد صلاح، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ممتاز. الانيونات سالبة والكاتيونات ممتاز موجب. مقصود بالكاتيونات هي الشحن الموجبة، مقصود بالانيونات هي الذرات اللي تحمل شحن سالبة. زميلتكم كاتبين يساوي. فعلا المفترض ان الذرة متعادلة او ان المركب متعادل كهربائيا، يعني عدد الشحن او عدد الكاتيونات الموجبة يساوي عدد الشحن او عدد الانيونات السالبة. ممتاز. احسنتي روان. المعادلة التالية 3A بلس زائد B سالب 3 او B سالب 3 تمثل تكوين مركب ايوني من عنصرين من المجموعتين. هذا السؤال عميق شوي، عميق شوي. ها لاحظوا معي. 3A بلس زائد B سالب 3 يعطيني A 3B. هل هذا الناتج، هل العنصرين هذه واحد من مجموعة 17 والثاني مجموعة الأولى، أم مجموعة 15 ومجموعة 3، أم مجموعة 15 ومجموعة 1؟ يعني هذا العنصر دائما يفقد إلكترون واحد بس، وهذا العنصر يكتسب 3 إلكترونات. أي مجموعة تفهمي؟ أي مجموعة تفقد إلكترون واحد من مجموعات الجدول الدوري، وأي مجموعة تكتسب 3 إلكترونات من مجموعات الجدول الدوري؟ أحمد صلاح، تفضل أحمد. السلام عليك أحمد. ممتاز ممتاز أحمد. واضح من التوزيع الأمامي، من الشرح الأمامي، أن هذا يقع في المجموعة الأولى. ليش يقع في المجموعة الأولى؟ لأن إيش؟ هاي روان، لا روان، مجموعة 17 تكسب إلكترون واحد، مجموعة 15 هي اللي تكسب اللي هو هذا. واضح أن هذا اكتسب 3 إلكترونات، إذن هذا يقع في المجموعة 15. ومن أمثلته الفسفور ومن أمثلة النيتروجين. واضح؟ هذا العنصر فقد إلكترون، والعناصر اللي تفقد إلكترون واحد هي عناصر المجموعة الأولى. إذن هذا نتاج عن اتحاد عناصر المجموعة الأولى و15. لو هذه الإجابة. ممتاز. داخل بقوة معنا يا أحمد صلاح. ممتاز أحمد، بارك الله فيك أحمد. عنصر عدد الذري 11 وعنصر عدد الذري 8. واضحة؟ هل هذا المركب الناتج عن اتحاد العنصرين هذولي تفاهمي، أيوني، هيدروجيني؟ روان تفضلي. طيب يا روان، خليك لا تغيرين إجابتك، ما زال القلم معك روان. توزيع إلكتروني ال 11 1:2 2:2 2B 6 3S1. هذا من عناصر المجموعة الأولى. واضح من عناصر المجموعة الأولى. أحسنت يا أحمد صلاح. الصوديوم والأكسجين، بارك الله فيك أحمد. يعني هذا الصوديوم. واضح؟ طيب خذ العنصر U2 U8 عفوا U8 1:2 2:2
2b 4. واضح ان هذا 2 زائد 4 مجموع 16. الآن أبغى أحدد حاجة مهمة جدا. المجموعة الأولى كلها فلزات، مجموعة 16 كلها لا فلزات. طيب نتاج فلز مع لا فلز يعطيني مركب تساهمي ولا أيوني؟ ها؟ يعطيني مركب ممتاز أيوني. ممتاز يا ريهام، ممتاز روان، أيوني. أحسنت أحمد، فعلا هو أيوني. الآن غيري. ممتاز، بارك الله فيك. إذا خلاصة درس اليوم، الرابطة الكيميائية قوة تربط بين ذرتين، تحتوي الرابطة الأيونية على روابط أيونية ناتجة عن تجاذب الأيونات الشحن الموجبة والسالبة، الشحن الموجبة والسالبة. وحدة الصيغ الكيميائية لكلوريد المغنيسيوم MgCl2. المغنيسيوم، وعليكم السلام ورحمة الله. طيب قولوا السلام عليكم بالأول. المغنيسيوم يقع في المجموعة الثانية. هي لأن بادين 3:30 والله. احنا منبهين عليكم الدرس الماضي إن راح نبدأ 3:30. عليكم السلام. والكلور، المغنيسيوم والكلور مهم أن نحدد أرقام المجموعات. فنجد أن المغنيسيوم، طيب حصل خير، اللي فاتك راح نرجع إن شاء الله في درسين مراجعة بإذن الله تعالى، راح تكون يوم الجمعة والسبت. يوم الجمعة والسبت بإذن الله تعالى درسين مراجعة، وخليكم حاضرين معنا، راح تجدون إن شاء الله الأمور سهلة بإذن الله تعالى. هذا يقع في المجموعة الثانية وهذا يقع في المجموعة 17. إذن هذا فلز وهذا لا فلز. إذا المركب الناتج عن اتحاد لا فلز وفلز هو مركب أيوني. كيف تكونت الرابطة لهذا المركب يا أحمد صلاح؟ أحسنت أحمد. نستعرض المجموعات. المجموعة الأولى من أمثلتها وشحنتها دائما. المجموعة الثانية من أمثلتها وشحنتها. المجموعة 15. لاحظوا المجموعة الثانية، برجع المجموعة الثانية، البريليوم، مغنيسيوم، كالسيوم، سترونشيوم، الباريوم، دائما عدد الشحن لها أو مقدار الشحن لها 2 موجب. المجموعة 16 الأكسجين، الكبريت، السيلينيوم، التليريوم -2. مجموعة 17 الفلور، الكلور، البروميليوت -1. سبق النبهت وطالبت بحفظ المجموعات وحفظ العناصر والشحن. أتكلم عن طلابي أنا. من المهم جدا حفظها حتى تسهل عليك عملية الحل. ما راح تاخذ منك وقت، يعني يكفي انك تعرف او عن طريق ايجاد رقم المجموعة والدورة والشحن الى اخره. نعم الجدول يا أمل. نعم الجدول كله. الايونات الحادية هو الشحن الموجب والسالب على الايون وحادي الذرة. بعض الايونات الفلزية، بعض الايونات تأخذ عددين تكافؤ. لاحظوا التيتانيوم يأخذ شحنة موجب وشحنة ثنائية وشحنة ثلاثية. الفانيديوم يأخذ موجب 3 وموجب 2. الكروم موجب 3 وموجب 2. هذه العناصر هي عناصر انتقالية تتميز بتعدد التكافؤات. حدد عدد الأكثر التأكد للزنك 3. لا أحسنت يا أحمد صلاح. حدد عدد تأكسد ZN 3. توزيع الإلكتروني للخرسين. انتوا عارفين الطريقة المختصرة في التوزيع الإلكتروني؟ بعد عند أي مشكلة بالطريقة المختصرة؟ أحسنت يا روان. أقرب خاص خامن. ريهام عارفة الطريقة المختصرة؟ أمة الله عارفة الطريقة المختصرة؟ ممتاز. أقرب خاص خامن ممتاز. أحمد صلاح عارف الطريقة المختصرة؟ ممتاز. هذا الخرسين في حد يجاوب؟ روان انت جاوبت يا اخي بس. لا احمد صلاح تفضل اخوي احمد. اخر نقطة تفضل. احمد صلاح اعطيتك صلاحية القلم. روان انت مميزة ومجاوبة معنا كثير، فنترك المجال بس للموجب 2. احسنت. عدد الاكسدة موجب 2 احب اقول واؤكد انه يتكرر في اغلب العناصر الانتقالية. فغير مستغرب ان نشوف موجب 2 موجب 2 موجب 2. ليحصل الخرسين هذا
يفقد الإلكترونين الموجودة على مستوى S. الإلكترونات مستوى D تظل في مكانها. العناصر الانتقالية تفقد إلكترونات S أولا الأخير. صيغة مركب أيوني مكون من البوتاسيوم والكلور. تداخل مستويات، حسنت أحمد صراحة، فعلا هو تداخل مستويات الS والD. يبغاني نكتب صيغة مركب أيوني ناتج عن اتحاد البوتاسيوم والكلور. أول خطوة انتبهوا معي، يكتب الأيون الموجب أولا اللي هو بوتاسيوم، ثم يكتب الأيون السالب ثانيا وهو الكلور. عدد الشحن الموجبة يساوي عدد الشحن السالبة، فيظل المركب على نفس الصيغة بدون أي تبديل في الأعداد KCl كما يحصل معي الآن. كتابة رمز الأيون الموجب أولا، كتابة رمز الأيون السالب ثانيا، شحن الأيون الموجب 1، شحن الأيون السالب 1، الشحن تغادر مع بعضها، يتبقى لدي KCl. طيب الآن يبغى صيغة مركب أيوني مكون من بوتاسيوم وأكسجين. أول خطوة أنا بحل أيضا وبترك المجال لكم تحلون. كتابة رمز الأيون الموجب أولا اللي هو البوتاسيوم. الصوت واضح؟ الصوت واضح الآن؟ طيب كويس، كلش للصوت لا يروح. طيب علموني إذا الصوت راح. هذا الأكسجين شحنتين سالبة، هل عدد الشحن الموجب يساوي عدد الشحن السالبة؟ ها؟ ممتاز. الآن أعمل ضرب الشحن. هذا العدد 2 أنزله تحت البوتاسيوم 2، والعدد 1 أنزله تحت الأكسجين 1. ممتاز يا ريهام، فعلا اللي يحصل أن البوتاسيوم يأخذ الإلكترونين هذه، والأكسجين يأخذ الإلكترون هذا، عفوا الرقم هذا، والرقم 1 في الغالب ما يكتب وبالتالي نمسحه، فتصبح الصيغة الحقيقية الصيغة الصحيحة لمركب أكسيد البوتاسيوم هي هذه الصيغة. واضح؟ واضحة؟ نعم K2O. ألمنيوم الكبريت، من يعطيني إجابة ألمنيوم الكبريت؟ عبد الرحمن أحمد باكر، أهلا وسهلا عبد الرحمن. من عادتك إنك تتأخر يا عبد الرحمن، حتى في الفصل ما شاء الله عليك ما تتأخر. ليش تأخرت اليوم؟ ريهام تفضلي. أحمد صلاح الصوت برضو ما عندك الآن؟ أحمد اسمعني يا أخوان، الصوت واضح؟ كويس كويس. أحمد تصرف عاد، اطلع وارجع غير متصفحك. ريهام تفضلي. بس مشكلة ريهام كيف تحلين انت؟ عندك مستخدم ايباد. أمة الله تحلين أمة الله؟ عليكم السلام عمر، أهلا وسهلا. نبغى واحد يجيب علينا هنا، ما ودي روان صراحة أنت ما شاء الله عليك. نبغى من اللي ما جاوب معنا. أمة الله تفضل يا أمة الله. نبغى الأخوان عمر ولا أعطيتك صلاحية القلم أمة الله. أول شيء تبدين في الأيون الموجب اللي هو الألمنيوم، أحسنتي. شحن الألمنيوم 3 موجب. لا لحظة أنا ما أبغاك تحلي لي على طول، لحظة يا أختي أمة الله، لا تجاوبين كذا بطريقة، معلش لحظة أنا بمسح. أنا أبغاك تحلين زي حلي قبل شوي، إحنا ما نبغى حل مرة ثانية، تبدأ لي مرة ثانية. طيب نبدأ واحدة لحظة. نعم ممتاز كملي. عدد الشحن حول الألمنيوم 3 موجب. ممتاز. الكبريت، عدد الشحن حول الكبريت، أحسنتي يا أمة الله. يحصل التبادل الأيوني الآن، الألمنيوم يأخذ عدد شحن الكبريت. ممتاز. والكبريت يأخذ عدد شحن الألمنيوم. ممتاز، أحسنتي يا أمة الله. إذا صيغة هذا المركب راح تكون، وأعطيتي نفسك نجمة يا جماعة، كنت بعطيك نجمة والله بس خلاص كذا. ممتاز. عندي الأيونات المتعددة، أيونات متعددة.
معي أمة الله. هذا الأيون ماذا يسمى؟ اكتبوا لي على الشات. هذا الأيون ماذا يسمى؟ ها؟ كبريتات. أحسنتي ريهام. وهذا هنا ماذا يسمى؟ ممتاز، مترات. وهنا أحسنت يا أمة الله روان، ممتاز يا روان، أمونيوم. وهنا ممتاز ريهام، ممتاز يا عمر، هيدروكسيد. أحسنتم. هذه الأيونات نسميها الأيونات المتعددة. ممتاز أمة الله، ممتاز يا عمر، ممتاز يا ريهام. هذه نسميها الأيونات المتعددة، هي موجودة صفحة 99 وطالب لكم بحفظها. واضح؟ مهم جدا أنك تحفظ الاسم والصيغة، مهم جدا أن تعرف حتى طريقة كتابتها. ضروري يا أختي روان حفظها. اختبارات التحصيلية يأتي منها أسئلة، وضروري حتى تعرف كيف تكتبها. تكتب الأحرف كابيتال، الأحرف تكتب كابيتال، الأرقام تكتب صغيرة أسفل يمين العنصر، كلها شحن سالبة ما عدا الأمونيوم شحنة موجبة. واضح؟ فضروري حفظ هذه الأيونات، هذه الموجودة، هذه الأيونات لاحظوا كلها شحن سالبة ما عدا الأمونيوم، هيدروكسيد، سيانيد، نيتريت، نترات، بيكربونات، هيبوكلورايت، كلورايت إلى آخره. هي المشكلة أحمد، أنا شفتك طلعت. أحسنت عمر، هي فعلا بعضها متشابهة يا عمر، نترات والنيتريت والكبريتات والكبريتيت إلى آخره. أعذرونا اليوم أنا يعني متنحني شوي، أعذرونا. أوكي؟ طيب حصل خير. أعتذر إذا زعلنا أحد. اختمت الله وأختي ريهام وأخوي عمر وأحمد صلاح وعبد الرحمن. عبد الرحمن بكير طلعت ورجعت. عبد الرحمن. أحمد عبد القادر أهلا وسهلا. أحمد تأخرت والله أخوي أحمد. الصوديوم الهيدروكسيد، من يعطينا صيغة الصوديوم الهيدروكسيد؟ أحمد صلاح. طيب تفضل أخوي أحمد. ريهام أمة الله. أبغى من الإخوان اللي توهم جايين. فاطمة المحسن. طيب كويس فاطمة، أهلا وسهلا فاطمة. تفضل يا أختي فاطمة. أبغى من الإخوان اللي توهم جايين ولا كتبوا معي شيء. أول شيء نكتب الأيون الموجب أولا اللي هو الصوديوم. ممتاز. أعطيني شحنة الصوديوم. ممتاز. الصوديوم شحنة إيش يا أختي فاطمة؟ لحظة ما أختي فاطمة. ممتاز كملي. ممتاز. اكتبي لي الصيغة. طيب كذا ما كتبت الصيغة، كذا وزعتي. عمر راح تعرف الآن يا عمر بإذن الله تعالى، راح حاول معك لين تعرف. ممتاز يا فاطمة، بارك الله فيك فاطمة، فعلا إجابة موفقة. اللي يحصل للصوديوم هيدروكسيد، هذا الصوديوم موجب، الهيدروكسيد واحد سالب. في تكافؤ في الشحن؟ نعم في تكافؤ. خلاص يكون الصيغة الصحيحة هي NO NA عفوا OH. مرة ثانية أؤكد يا أخوان، الO كابيتال والH كابيتال. واضح؟ ليش يا عبد الرحمن مو بكاملة؟ تعادل الشحن. ممتاز. طيب الكالسيوم والنترات، من يجاوب على الكالسيوم والنترات؟ أحسنت يا فاطمة. كالسيوم والنترات، من يجيب الكالسيوم والنترات؟ روان. طيب تفضلي يا روان. اختي روان تفضلي. كيف بإذن الله نعمة الله. ممتاز. خلاص كذا روان، خلاص كذا. وين الشحنتين الموجبة؟ شكرا روان. طيب فاطمة مؤيدة لحل روان. لاحظوا معي، روان أجابت الإجابة نموذجية جميلة جدا. معي هنا طبعا في إشكالية عندي، هنا راح أغير. هذا الكالسيوم صحيح 2 موجب، والنترات NO 3 سالب. عندي شحنتين موجبة، هذا راح أعيد كلام سالب.
يحصل التبادل الشحني، هنا ينزل 1 هنا يروح يكون 2 ويصبح عندي CA NO3. هنا شحنتين موجبة، إذا أضرب في 2 هنا، واضح؟ فتصبح الصيغة الحقيقية هي CA أقواس NO3 الكل 2. هذا بالنسبة لكتابة الصيغ لهذه الجزيئات والذرات للأيونات الثانوية والأيونات المتعددة. أعتذر منكم اليوم والله الصوت تعبان شوي، فحتى حاولت يعني فكرت إني أعتذر والله عن تقديم الدرس اليوم، لكن بإذن الله تعالى بكرة عندنا درس واحد فقط، والأسبوع القادم ما راح يكون عندنا دروس على فكرة إلا دروس المراجعة النهائية يوم الجمعة والسبت. كل الشكر والتقدير للأخت ريهام أختي أمة الله واعتذر أمة الله، والأخت روان، وأخوي عمر النصر، بارك الله فيكم، أخوي أحمد صلاح، أختي فاطمة، أحمد عبد القادر، كل الشكر والتقدير لكم إن شاء الله. شكرا روان، شكرا أخوي أحمد، الله يعطيك العافية أحمد، في أمان الله، تمسون على خير.